السلام عليكم اعزائي التلاميذ. نحاولوا ان شاء الله دابا في هذا الفيديو الثاني نحاولوا نشوفوا بعض خاصيات التكامل. بيان سور غنشوفوا هاد الخاصيات وكاين خاصيات اخرى غنشوفوهم من بعد ان شاء الله. كما قلت لكم غنحاول الدرس يكون ملخص لو ماكسيموم بوسيبل. بيان سور سي فوز افي دي كيستيون حاولوا تطرحهم في لي كومونتير، شي درس بغيتو نديرو سوايو البيانفين. اذا نبداو بهاد الخاصيات هادو. اذا خدينا هنا اف ان فونكسيون bien sûr continue sur une fonction continue sur i et a b c des éléments de i. bien sûr une fonction هنا continue يعني خصنا تكون متصلة continue sur i. علاش متصلة؟ باش نقدر نتحدث على التكامل ديالها. اذا اول خاصية عندنا هي التكامل من a ل a ديال f de x dx تساوي صفر. اذا هنا نحاول bien sûr هاد لي بروبريتي ماشي صعاب ساهلين جدا. bien sûr بالنسبة لهاد لي دو بروبريتي نحاولوا نبرهنوا عليهم. اذا اون جينيرال قلنا شنو هو التكامل اونتر ا بي ديال اف دو اكس دي اكس. قلنا هو اف دو بي موان اف دو ا افيك اف دو بي موان اف دو ا. اذا هذا هو التكامل من ا لبي ديال اف دو اكس دي اكس هي اف دو بي موان اف دو ا افيك اف دو افيك غون اف كبيره هي الداله الاصليه ديال اف صغيرة. إذا دابا قلنا التكامل من أ ل أ. إذا التكامل من أ ل أ ديال اف دو إكس دي إكس شحال كيساوي لنا؟ هو التكامل هو أ هنا جينا اف دو أ موان اف دو أ هي زيرو. دونك التكامل ديال اف دو إكس دي إكس هي زيرو. واضحة جدا. إذا دابا التكامل من أ ل بي الخاصية الثانية هو التكامل من أ ل بي ديال اف دو إكس دي إكس كيساوي لنا هو موان التكامل من بي ل أ ديال اف دو اكس دي اكس. اذا التكامل من ا ل بي ديال اف دو اكس دي اكس شحال كيساوي لنا؟ قلنا هو اف دو بي مو اف دو ا. والتكامل من بي ل ا ديال اف دو اكس دي اكس على حسب هذا التعريف هذا يساوي لنا هو اف دو ا موان اف دو بي. اف دو ا موان اف دو بي ممكن نعمل بناقص، هو ناقص اف دو ا اف دو بي موان اف دو ا. نشوف معايا مزيان هنا. اذا التكامل ا ل بي كيساوي لنا اف دو بي موان اف دو ا، والتكامل من بي ل ا ديال اف دو اكس دي اكس كيساوي لنا هو اف دو ا موان اف دو بي. يعني هو هنا عندنا بي هنا ا اف دو ا موان اف دو بي. دائما كندير اف ديال هادي الاولى ناقص اف ديال هادي تساوي لنا هنا بحال اللي عملت بناقص هادشي هي ناقص اف دو بي موان اف دو ا. وهاد اف دو بي موان اف دو ا هو التكامل من ا ل بي. دونك تكامل من ا من بي ل ا ديال اف دو اكس دي اكس كيساوي لنا موان هاد الناقص ديال هذا وهذا. شنو هو؟ هذا هو التكامل من ا ل بي ديال اف دو اكس دي اكس. هادشي اللي عطينا هنا. قلنا التكامل من ا ل بي ديال اف دو اكس كيساوي لنا ناقص هاد الناقص نقدر نجيبها لهنا ونقدر نخليها هكا لا ميمشوز. اذا هاد الخاصيه غنحتاجوها بخي. إذا شوفوا معايا دابا الخاصية اللي مهمة جدا، جوج الخاصيات اللي هي لا لينياريتي. لا لينياريتي بالعربية هي خطانية التكامل، و غولاسيون دو شار يعني علاقة شار. درنا غولاسيون دو شار بالنسبة للمتجهات، بالنسبة لي فيكتور لقياس الزوايا موجهة درناها في طون كومون في جذع مشترك. إذا دابا غولاسيون دو شار بالنسبة للتكامل. إذا هنا عندنا لا لينياريتي الخطانيه. ملي كنجمع جوج خاصيات غنبقى نتحدث على الخطانيه لا لينياريتي. الخاصيه الاولى لانتيغرال من ا ل بي ديال كا اف دو اكس دي اكس ممكن نخرج هذاك الكا هو كا في لانتيغرال. واضح جدا. مثلا لانتيغرال من ا ل بي ديال جوج اف دو اكس كنخرج هذيك الجوج. اي عدد هنا افيك كا بارتيان ا اخ كينتمي لاخ. اي عدد هنا مثلا عندي تكامل من ا ل بي من صفر واحد ديال 1 على 3 اكس دي اكس. غنقدر نخرج هذيك 1 على 3 يبقى لي غير التكامل من 0 ل 1 ديال اكس دي اكس. هذا هو الأهمية ديال الخاصيات. الخاصية الأولى. الخاصية الثانية اللي هي تكامل من ا ل بي ديال اف دو اكس زائد جي دو اكس. خدينا جوج دوال ممكن يكونوا 3 اف جي اش كا. شحال ما بغينا ندير الدوال التكامل ديالهم ا كونديسيون يكون الدوال اف و جي يكونوا متصلين. بيان سور هنا نقدروا ناخذوا اف اي جي اوسي حتى جي فونكسيون كونتينيو باش نقدر نتحدث على التكامل ديالها. هنا اف دو اكس زائد جي دو اكس دي اكس كتساوي هو التكامل ا ل بي ديال اف دو اكس
زائد تكامل ا بي ديال جي دو اكس دي اكس. اش كنقصدو؟ مثلا حنا نديرو دي زيكزامبل، نقدروا نديرو حتى اش دو اكس، مثلا ملي كنقول التكامل من ا بي ديال جوج اكس مثلا زائد سينيس اكس دي اكس، هنا ممكن ندير يساوي هو التكامل من ا بي ديال جوج اكس دي اكس زائد التكامل من ا بي ديال سينيس اكس دي اكس سون بروبليم. وهاد ا بي ديال جوج اكس نقدر نخرج جوج حسب هاد الخاصيه. اذا هاد جوج خاصيات هادو الا جمعناهم غنتحدثوا على لا لينياريتي، اي خطانيه التكامل. وكان ممكن نجمعهم في خاصيه وحده، هو هذا l'intégral entre AB ديال alpha f de x زائد بيتا g de x dx. هذه كتساوي لنا هو الفا f de x زائد بيتا تكامل ديال g de x. هذه خطانية التكامل، ممكن نجمعهم في الخاصيات. إذا الخاصية الثالثة اللي هي خاصية مهمة جدا اللي هي relation de Chasles. يعني التكامل من ا بي ديال اف دو اكس دي اكس كيساوي لنا التكامل من ا سي ديال اف دو اكس زائد من سي دي زائد ديال او. ليسونسيال انني بديت من هنا خصني نكمل هنا ببي. التكامل من ا بي ديال اف دو اكس دي اكس هو التكامل من ا سي ديال اف دو اكس دي اكس زائد ديالها سي بي ديال اف دو اكس دي اكس. بيان سور افيك ا بي سي سو سون دي ريال، ماشي بالضروره سي تكون صغر من ا ولا كبر من بي كما بغات تكون، حتى في حالات الا كانت كبر ممكن نستعملوا هذه الخاصيه الاولى. اذا دابا باش نفهموا مزيان هادشي لي بروبريتي كنستعملوهم واخا ما نقدروش نكونوا عارفين نقدروا نستعملوهم. اذا غنحاولوا نديروا هاد لابليكاسيون هذا باش تفهموا مزيان. اذا لابليكاسيون هنا كالكولي لي زانتيغرال سويفونت. عندنا 4 تكاملات نحاول نكملوهم على اساس من بعد ان شاء الله نديروا اكزرسيس شامل. اذا نديروا ريبونس هنا. هنحسبوا التكامل الأول. قلنا أ كيساوي لنا هو التكامل من 0 ل 1 ديال إكس أس 3 زائد إكس دي إكس. هنا نقدر نفرق لانتيغرال، بيان سور إكس أس 3 نقدر نفرق لانتيغرال ونقدر نحسب نيشان. إذا هو التكامل من 0 ل 1 ديال إكس أس 3 دي إكس زائد التكامل من 0 ل 1 ديال إكس دي إكس. وكان ممكن نخليه هكا وندير البريميتيف ديال إكس أس 3 زائد إكس. إذا شحال كتساوي لنا هادشي؟ إذا التكامل اش كيساوي؟ دونك كيساوي لنا شنا هي البريميتيف ديال إكس أس 3 هي الأصلية ديال إكس أس 3 هي البريميتيف ديال إكس أس إن هي إكس أس إن زائد 1 على إن زائد 1. دونك غادي يعطينا إكس أس 4 على 4 أونتر 0 1 بلوس الأصلية ديال إكس هي إكس كاري سور 2 أونتر 0 و 1. هادشي اللي كاين. دائما كنشد العدد اللي هنا كنزيد عليه واحد ونقسم على داكشي اللي خرج لي. دونك شحال كتساوي لنا هاديك؟ كتساوي لنا نعوضوه تساوي لنا شحال؟ هي 1 أس 4 على 4 ناقص 0 أس 4 على 4. غير باش تفهموا مزيان، زائد 1 أس 2 على 2 ناقص 0 أس 2 على 2. دونك هادي مشات صفر هادي صفر. دونك 1 أس 4 هي 1 على 4 زائد 1 على 2 اللي هي 3 على 4. دو أ كتساوي لنا هي 3 على 4. دونك ندوزو نحسبو لانتيغرال بي. إذا هنا بي قلنا بي شحال كيساوي لنا 0.2 ديال إكس ناقص 1 تي إكس. هنا عندنا القيمة المطلقة لا فالور أبسولي. إذا هنا باش نحسب هاد الانتيغرال خصني أول حاجة نتخلص من القيمة المطلقة. ندير واحد التيغابي هنا، حيو هادشي هنا. دونك كتبنا الانتيغرال. بالنسبة لنا في هاد الحالة أول حاجة خصنا شنا هي الفالور أبسولي، القيمة المطلقة ديال إكس أون جينيرال. القيمة المطلقة ديال إكس كتساوي لنا
إكس أو بيان موان إكس. كتساوي لنا إكس سي إكس موجب، يعني إلا كان إكس موجب، وكتساوي لنا ناقص إكس إلا كان إكس سالب أون جينيرال. إذا هنا خصنا نقدرو نخرجو هادي أون إوتيليزون هاد بروبريتي، نقدرو نديرو طابلو دو سين. ألوغ أون أ لا فالور أبسولي دو إكس موان 1 كتساوي لنا نديرو هنا الإشارة ديال إكس موان 1 طابلو دو سين. ألوغ هنا عندنا أون أ جي سهلة جدا، هنا عندنا إكس، هنا إكس موان 1 قلنا هنا عندنا موان لانفيني بليس لانفيني، هنا عندنا أن دونك سانيل إيسي. دونك هنا عندنا أ إيكالا واحد، دونك أ إيكالا واحد، أ إيكالا واحد. دونك اش كنديرو هنا؟ كنديرو لو سيني كونتخيغ. ألوغ إيسي أون أ موان سي بلس. Donc x moins 1, il est négatif. L'intervalle moins l'infini 1 est positif sur 1 plus l'infini. حنا شنو بغينا؟ حنا ما بغيناش موان l'infini plus l'infini. حنا باغيين من 0 فين 0 0 جا هنا و 2 جا هنا. دونك من 0 ل 1 il est négatif ومن 1 ل 2 il est positif. هذا الفكرة عاد جينا أننا نستعملو غولاسيون دو شارل. دونك نديرو هنا واحد الكتابة. دونك القيمة المطلقة ديال إكس ناقص واحد كتساوي لنا شنو؟ راها نيجاتيف، تساوي لنا موان. قلنا إلا كانت نيجاتيف كندير ناقص، تساوي لنا ناقص إكس ناقص واحد سور على أي مجال، المجال صفر و واحد، المجال صفر واحد. والقيمة المطلقة ديال إكس ناقص واحد كتساوي لنا راح تكون موجبة، يعني تكون نفسها، تساوي لنا إكس ناقص واحد على المجال أن دو. دونك هاد بي غنقدرو نفرقو الانتيغرال. دونك بي لاحظوا هنا درنا تجول الإشارة وهنا نستعملو غولاسيون دو شارل. شنو هي الفكرة؟ نقسمو من صفر حتى لواحد. دونك غتجينا من صفر لواحد. لاحظوا في هاد الحالة سي هي واحد. القيمة المطلقة ديال إكس ناقص واحد إكس زائد تكامل من واحد حتى لجوج القيمة المطلقة ديال إكس ناقص واحد دي إكس. أوغ نحاول بيان سور نمحيو هنايا، نحاولو نمحيو هنايا بيان سور. هنا هاد البارتي مبغيناش نمحيوها حيت هي ليكزيرسيس باش نعقلو عليه. إذا بالنسبة لينا بي دونك شحال تساوي لنا بي؟ هو التكامل من صفر لواحد. قلنا على الانترفال زيرو واحد حتى كتساوي لنا القيمة المطلقة هي موان. دونك غتجينا هنا نخرجو هاد الموان، هي موان إكس موان 1 تي إكس زائد التكامل من واحد لجوج. من واحد لجوج شحال قلنا القيمة المطلقة ديال إكس ناقص واحد؟ هنا فالو أبسولي كتساوي لنا هي إكس ناقص واحد. دونك هي إكس ناقص واحد دي إكس. دونك هنا نقدرو نخرجو هاد الموان زيرو أن. حنا استعملنا الخاصية ديال الكاف إف زيرو أن إكس موان 1 نقدرو نشرو ماشي مشكل تي إكس زائد أن دو إكس موان 1 تي إكس. دونك دابا ساهل جدا. شنو هي البريميتيف ديال إكس؟ دونك نقدرو نديرو هنا موان بريميتيف ديال إكس هي إكس كاري سور 2. بريميتيف ديال موان 1 هي إكس أونتر 0 1. كان ممكن نفرق الانتيغرال وكان ممكن نديرها هكا بلوس نفس الطريقة أن دو بريميتيف ديال إكس هي إكس كاري سور 2. بريميتيف ديال أ هي إكس. دونك نمحيو هادشي هنا دابا. دونك شحال كيساوي لنا هنا؟ كيساوي لنا هي موان واحد أس 2 على جوج ناقص واحد. بيان سور هاد الناقص
صفر أس 2 على جوج، ماشي بالضرورة نديرها ولكن غير باش تفهمو مزيان مثل القوس، بلوس بنفس الطريقة 2 au carré sur 2 moins 2 moins 1 au carré sur 2 moins 1. دونك غنشر هنا شحال كتساوي لنا هنا، جينا ناقص 1 على جوج، 1 على جوج ناقص 1 هي موان 1 سور 2، صفر مشات، بلوس هنا عندنا جوج وجوج هي 4، 4 على جوج هي جوج، دونك غتجينا هي جوج ناقص جوج ناقص 1 على جوج، شحال كيساوي لنا 1 على جوج، جوج ناقص جوج هي صفر، زائد 1 على جوج اللي هي 1، دو بي إيكالا 1. دونك بي لقينا كتساوي 1. دونك دابا نحاولو ناخدو انتيغرال اخر اللي هو سي، تاني ممكن نمحيو هنا، ممكن تحبسو الفيديو تنقلو هادشي في شي دفتر، تنحاولو نحسبو السي دابا. قلنا سي شحال كيساوي سي هو الانتيغرال اونتر 1 او ديال 2 بلس ln x sur 5 كل مقسوم على اكس تي اكس. دونك هذا شحال كيساوي هاد التعبير هذا هو الانتيغرال اونتر 1 او. درنا بنفس الطريقه، راه درنا مثال ديال ln x على x نفس الفكره، دونك هذا ممكن نكتبو هو 1 sur x fois 2 plus ln x au 5 dx. هذا ممكن نكتبوه، هاد 1 sur x هي e نقدر نديروه هو 2 plus ln x prime fois 2 plus ln x à la puissance 5 dx. شنو نحتاجو هنا؟ لا بروبريتي قلنا هنا نستعملو البروبريتي اي بريم اي اس ان. بريميتيف ديالها هي اي اس ان زائد 1 على ان زائد 1. في هاد الحالة ان كتساوي لنا هي 5 و اي هي 2 زائد الين اكس. دونك شحال كيساوي لنا هاد التعبير هذا؟ كيساوي لنا هو 2 بلس الين اكس و 5 بلس 1 sur 5 plus 1. اللي هي l'intégrale ديال 2 plus ln x ou 6 sur 6 bien sûr entre 1 et e. إذا هنا on va remplacer x par e. نعوضو x ب e. Qu'est-ce qu'on obtient؟ سنحصل على، ممكن نمحيو هاد الانتيغرال هذا، دونك سي اش كيساوي لنا سي هو 2 هاد 1 sur 6 نقدرو نخرجوها ماشي مشكل، ونقدرو نخليوها 1 sur 6 تجينا 2 زائد ln e à la puissance 6 moins 2 plus ln 1 كيساوي لنا هو 1 sur 6. هاد 6 اللي قسمت عليها انا خرجتها هنايا، دونك تبقى ln e ln e ايكال 1. ممكن نشوفها هي ln اكسبونونسيال لواحد، قلنا ln اكسبونونسيال x هي x، الوغ ln e هي 1، دونك هي 2 زائد 1 أس 6 ناقص ln 1 هي 0. ln 1 هي 0، دونك غتجينا ناقص 2. دونك شحال تساوي لنا هادي؟ هي 1 على 6 3 أس 6 ناقص 2. إذن ليكسبرسيون بطريقة هكا، دونك دو 3 أس 6 ناقص 2 على 6، دو
سي يساوي 3 أس 6 ناقص 2 على 6. إذا نحاولوا نحسبوا المثال لهذا ليكزومبل الأخير. on a l'intégrale تكامل جوج الخمسة ديال غاسين 3 زائد إكس دي إكس. إذا بالنسبة لنا هنا نديرو واحد الغابيل، قلنا أون جينيرال غاسين إف دو إكس هادي كتساوي لنا هي إف دو إكس على بويسونس ان دو، إف دو إكس على بويسونس ان دو. دونك شحال كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا هو التكامل من جوج لخمسة ديال 3 بلس إكس على بويسونس ان دومي دي إكس. إذا اش كيساوي لنا هذا اون جينيرال؟ حنا بالنسبة للخاصية اللي درنا قبيلة يو بريم، ولكن الحالة العامة ديالها ديال يو بريم فوا اي أس ار افيك ار ابارتيان كيو، يعني عدد جذري اون جينيرال ماشي بالضرورة ان. يو بريم فوا اي أس ار البريميتيف ديالها الا كانت هادي هي اف دو اكس، دونك غران اف دو اكس بريميتيف ديالها هي يو أس ار بلس 1 سور ار بلس 1، يعني ماشي بالضرورة تكون عدد حقيقي عدد صحيح طبيعي، ممكن يكون هاد الار هذا ان نومبر ريال. دونك شحال تساوي لنا هادي؟ دونك نكتبها هي 2 5، نكتب هي 3 بلس إكس بريم المشتقة ديالها فاش 3 بلس إكس. إذا أنا ملي كنشوف كيكون عندي لانتيغرال كنبدا نشوف في أين حالة في أين حالة ديال البريميتيف ممكن يكون. هنا عندي هادي وكنعرف أن بريميتيف ديال إكس ديريفي ديال إكس هي 1، ألوغ هنا 3 بلس إكس بريم هي 1. نقدر نعوض 1 3 زائد إكس بريم، لا ديريفي ديال 3 هي 0، لا ديريفي دو إكس سي 1. دونك هنا شنو لقينا الحالة بريميتيف ديال يو بريم فوا إي أس ار. دونك دي شحال تساوي لنا دي؟ هي 3 بلس إكس على بويسونس 1 sur 2 plus 1 sur 1 sur 2 plus 1. هذا كيساوي لنا شحال؟ هي 3 بلس إكس على بويسونس هنا وحدو المقام هي 3 sur 2 الكل مقسوم على 3 sur 2 bien sûr entre 2 et 5. هادشي كيساوي لنا هو 2 sur 3 3 بلس إكس entre 2 et 5 كيساوي لنا مبقاش عندنا 1 sur A sur B هي B sur A. هادشي اللي طبقت هنا كتساوي لنا هي 2 على 3 بلس 5 موان 3 بلس 2. الوغ تساوي لنا هي 2 على 3 زائد 5 8 ناقص 5 هي 3، هي 8 ناقص 5. دونك d'où on peut déduire ممكن أن نستنتج d'où دي كيساوي لنا هو 2 على 3 في 3 هي 2. إذن إلى هنا بيان سيغ لا كان شي خطأ راه منا حنا شي سهو نستسمح، توفيق من عند الله سبحانه وتعالى. إذن كوم لابيتود بقاو في داركم وحنا غنخدمو نصيفطولكم. بون كوراج.